بسم الله ما شاء الله. هذا المنظر برنيه في يوم 17/5/1433 هجرة مع تحيات دحيم الحماد. وهذا المنظر بالقرب من جبال المصلوخ ومنتزه رنيه. نسأل الله أن يحفظنا قائمين ويحفظنا قاعدين ويحفظنا راقدين، كما أسأل عز وجل أن يغيث قلوبنا بالإيمان ويغيث بلادنا بالأمطار. اللهم إني أسألك أن تحفظنا ووالدينا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد، مطرنا بفضل الله وبرحمته. اللهم اجعله صيبا نافعا، اللهم اجعله صيبا نافعا، اللهم اجعله صيبا نافعا، اللهم اجعله صيبا نافعا. بسم الله بسم الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. بسم الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله. ما شاء الله تبارك الله. اللهم لك الحمد. هذا المنظر في يوم 17/5/1433 هجرة مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. بسم الله ما شاء الله. اللهم احفظنا قائمين واحفظنا قاعدين. بسم الله ما شاء الله.